وينه سامر؟ وينه سامر؟ هيني موجود، هيدا سامر. التاء. وينه سامر؟ هو ده ذكر ذكر ولا يعني بالهوية ذكر؟ طبرنا الهوية روني. انت شو بتقولي وينه سامر؟ شو بعرفني ولا شو شايفني صاحي؟ هيني بلحمي وشحمي. لك تضرب بهالراس وبهالمنظر، بهدلتنا يخرب بيت قلبك شو قديش. هيدا سامر. ما انت مش حترضي العالم، طلعت لهم بسامر عم يدوروا وينه سامر. مين هي؟ طب اذا طلعت لهم بغير اسم بنت لمثلا حيقولوا لا هيدا كذاب، هيدا سامر. رو لعمي، رو رو تيسر، رو الله معك، رو رو رو. لا فيك ترضي بسامر ولا غير سامر، شو بدكن؟ بده سيف الحد. انا حقول لك شيء، انا اصلا ما تشبهت بحدا. اعوذ بالله. لا انا ما تشبهت بحدا ابدا. ميرسي لك. ميرسي حبيبي. لو ماني متصالح مع حالي ما تركت اسمي سامر، كنت قادر اني بتكي غير اسمي، بس ما غيرت اسمي. بس بدي انصحه نصيحة، قعد ابنك بالبيت. ليه؟ عشان العين يتحسد يا راجل.